في بيت ما في صنفيرة. هيك ها؟ ممكن نقعد؟ شوي نقعد ولا لا؟ ممكن تقلنا شو ممكن نقدر نساعدك لنساعدك؟ ولك خلص حرف ماني طايق اسمع صوت النسواني. يا ربي شو هالقدر هاد؟ شرف. اشربي. ما بدي. اشربي. لك شو بك انت؟ شو بك انت؟ ولك عمل لك اشربي. ما بدي اشرب وما بحب القهوة. أنا لما بقول لك اشربي يعني بتشربي، مفهوم؟ خلص خلص رح اشرب. هيك ها، هلا بشرب وانا مطمن. صرفي.